ورحمة الله وبركاته. ايه ده؟ كنت فين يالا؟ كنت بشتري لابتوب. فين هو اللابتوب ده؟ اهو يا بابا. اهو يا بابا. ايه ده؟ ده لابتوب؟ ايوه يا بابا. ايه انت اول مره تشوف لابتوب ولا ايه؟ لابتوب بشحمه ولحنه. ولحنه؟ انا الصراحة اول مرة اشوف حد بالغباوة دي. ده لابتوب يالا؟ اه يا بابا لابتوب والله. يعني اللي اداهولك وقال لك ده لابتوب جبته بكام؟ اخلص، جبته بكام؟ ايه خايف من الحسد؟ ايه 5 جنيه؟ 5 جنيه ايه يا بابا؟ ده ب5000 جنيه. ايه 5000 جنيه؟ اه يا بابا هو غالي حبتين بس الراجل خلاني انقي اللي انا عايزه. عشان انت غبي خلاك تنقي اللي انت عايزه.